طبعا هذا امتى صنعوه؟ قصدي امتى بنوه، العفو. هذا البناء 1955 يمكن. ايه صحيح. مال المي بالضبط. ويلي منه هون حلو منه، بعد احلى، بعد احلى منه توفي. حمصنا بالشمس. المصور نيويورك، ال vlogger مصطفى دايموند. قد تعطيني المصور انت كل شهر؟ ها؟ 100,000 دولار. شكرا. هلا، وشلونكم؟ اخباركم؟ طبعا اليوم راح ناخذكم ويانا الى اكبر سد في امريكا. طبعا هو هذا يفصل بين فيغاس، هي نيفادا واريزونا. طبعا كله كبير وحلو ورهيب، انصحكم به تروحون تزوروه، والعنوان موجود ببداية الفيديو. هذا شوف من هنا يطلع المي. مصطفى، الشيء هناك يخوف كبير. طبعا هو هذا السد بيه قهوة، بيه مطعم، وبيه فندق قريب من عنده، والجراج وكل شي موجود، تتونسون بيه حيل، وأنصحكم بيه تزوروه، وقريب تقريبا عن الفيغاس. تحياتي. طبعا هنا تقدرون تدخلون هذا السد، اكو اماكن بداخل تقدرون تدخلون بيها جوا، تشوفون المحركات وتشوفون الطاقة الكهربائية شلون تشتغل. بس هذا لازم تشترون ticket، وال ticket احنا ما قدرنا نشتري لان كان معزل ذاك اليوم، فانصحكم بيه تشترون ال ticket وتروحون عليه. كل شيء اكو، مصاعد، اكو كل شيء. طبعا هذا اكو جراج هناك، المكان هذا حلو، اكو جراج، اكو كل شيء موجود متوفر، حمامات. طبعا مكان حلو، انصحكم تجون. قهوة. يلا نرجع كافي. تروحون تشوفون شكو ماكو هناك كيف. انت اين انت؟ اين وين جبت؟ يا ام الحمرين سدة الثرثار اسمها السدة. يلا سولف، اشتراك، فعل الجرس. فعل الجرس وحبيتونا شاركونا. واشتراك و like و like comment on the video. Yes, of course. يلا معاك. راح تروح على القهوة؟ ايه تشرب قهوة، تجي تشرب؟ تعال مام. تعال. وين يموت؟ A few minutes later. توب محمص. لا لا بابا بدي توفي هذا. حلو. بابا. Chocolate smiles on every face.